بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نتعلم شلون نخيط اللاستيك للبزمة مثلا او اللاستيك بصورة عامة. فعندنا اللاستيك اكيد كلكم تعرفوه، هو نكف مكان ونخلي بيه اللاستيك، هذا فد شي الكل يعرفوه. ومرات يكون مثلا لثوب مال طفلة او كمر، نسوي عدة تقلات، والتقل حسب حجم اللاستيك. مثل هنا كل تقل بحسب الحجم، وبس نخلي تقل من الحافة حتى يفصلها، وبعدين هالشكل. ونقدر نخلي عدة تقلات بالكمر خاصة مالت الأطفال وحتى البناطيل كلها. وهذه أهم عملية، نقدر نبدل اللاستيك وبنفس الوقت يبين كأنه فشي حاضر أو لاستيك عريض بس هو قطع قطع. واللاستيك اللي نتقل عليه فوقه، وهذا كلش يستعمل. مثلا الدشاديش مالتنا دائما تكون هيك كبيرة ويانا بالمي، أو مثلا مرات من واحد يتوضى ما يقدر يصعدها تنزل، فهاي يخلي له لاستيك يتقل عليه وتصير مريحة. أنا جربتها، هسه راح أعلمكم إياها، وأتصور أكثريتكم تعرفوها، بس حتى اللي ما يعرفها. فهسه ناخذ البزمة أو الحافة البنطرون ونخلي عليه لاستيك. ناخذ اللاستيك نقدره شقد نريده، شقد كبره. مثلا أنا أريده هالكبر، أخذ مرات نقصه، مرات بس نخلي إشارة. حتى لا أسوي واحد كبير واحد صغير. هذه هاي اثنين. هسه وإذا تريدون تخلونه بالحافة مالته دانتيل هم بالمرة تتعلموها. ناخذ الفستو أو الدانتيل، لربما قسم بكم يعني ما متعلميها. ناخذ الفستو أو الدانتيل هالشكل، وهم يعني نقدر بس نطوي ونلزقه عليه، ونقدر نسويه بهاي الطريقة. هسه أقول لكم إياها. تخلون الوجه على الوجه مال فستو، ولو هذا ما أدري كلش يبين الوجه مالته. أي الصور هذا الوجه مالته، الوجه على الوجه، وتدخلوها الشكل. وإذا عندكم زقزاق بالزقزاق يكون أرواح، وإذا ما عندكم مو مشكلة. ومن تخلوه ما تخلوه بقد المكان المسافة، لا تنطوها شوية زيادة حتى يصير بعرض كركشة، فتنطوه شوية. وطبعا إذا تريدون تخلون وياه كسرات بعد أحسن. ها شوية زيادة، فكل فترة. القماش الجوا هو مو زيادة، هاي شوية، هاي شوية زيادة، الجوا شوية أجره. ليش؟ حتى يعني أخليه كأنه ياخذ أكثر من حجمه. للمكان نقصه ونطوي، ويفضل ينطوي الجوة والفوق يصير فوقه. هذه طريقة. هسه. فوقها نتقل، يعني الفستو والزيادة مال الخياط فوقها نتقل. هذا هو، انتهى. هذا الشكل صار. هسه نجي نأشر المكان اللي اريد احط عليه اللاستيك. لهسه ما صار الموضوع اللي انا جايه عليه. نأشر المكان اللي نريد عليه اللاستيك ونخلي إشارات، كل شوية نخلي إشارة، وبعد ما تتعلمون عليه بعد ما تحتاجون الإشارات، بس بالبداية أول شي من جرة. هسه نبدي اللاستيك من.